نتيجة المباراة ورد فعل المنتخب بعد تعادل المنتخب الوطني المغربي 1-1 مع منتخب مالي مساء الجمعة في الجولة الثانية من دور المجموعات لكأس إفريقيا. خرج المدرب وليد الركراكي للحديث مع الجمهور والإعلام. رسالة الركراكي لجمهور المغرب في المؤتمر الصحفي بعد المباراة. قال الركراكي إن المباراة كانت قوية وصعبة أمام منافس جدير، وأشاد بمستوى اللاعبين رغم عدم استغلال العديد من الفرص التي أتيحت لهم، وأضاف أن منتخب مالي لم يفاجئه، وأن المباراة كانت في مستوى ربع النهائي أو أعلى من دور المجموعات، مشيرا إلى أن الفريق حافظ على مستواه المعتاد، لكن الذي افتقده هو النجاعة الهجومية أمام المرمى. كما أوضح أن الهدف الآن هو إنهاء دور المجموعات في المركز الأول للبقاء في الرباط قدر الإمكان، مثنيا على أداء اللاعبين وروحهم القتالية. اعتذار ورسالة تطمين في رسالة منشورة عبر حسابه الرسمي على منصة التواصل إكس. قدم الركراكي اعتذاره للجماهير المغربية على التعادل، معبرا عن تقديره العميق للدعم الكبير الذي قدموه للفريق في البطولة، خاصة وأنها تقام على الأراضي المغربية. وأكد أن اللاعبين على وعي كامل بالمسؤولية الكبيرة الملقاة على عاتقهم، وأنهم سيعملون جاهدين في المباريات القادمة لتصحيح الأخطاء وتحقيق أداء يرضي تطلعات الجماهير ويدفع الفريق للأمام. تحليل وتعليقات إضافية. وصف الركراكي المباراة بأنها مرت على سرعة عالية وتنافس قوي، مؤكدا أن الفريق قدم المطلوب رغم ضياع بعض الفرص. رغم توقف سلسلة الانتصارات الطويلة للأسود بعد هذا التعادل، يرى الركراكي أن هناك عناصر إيجابية يمكن البناء عليها في المستقبل. تعرض الركراكي ومنتخب المنتخب لبعض الانتقادات المحلية على خلفية هذا التعادل، وهو ما وضع مزيدا من الضغط قبل مواجهة زامبيا المهمة في الجولة الأخيرة.